طبعا يا عمري سمعته جديد نظور مخضعنا. طبعا هو زان من الجروب وشفت انتم خضو جيب لكم حصرة علوش مصم الدوانية على ربه نظوري اجي يجيني بواحد باوع يا عمري. طبعا يا قلبي شيء اكيد المتكلم عن المايك نظور ابن النجف التارك. يا عمري اجيب لكم سعلة هذا الحيوان ابن الحيوان، هذا اللي يسمونه علوش مفصوم الديوانية، الحيوان ابن الحيوان. هذا حساب الكلب ابن الكلب علوش الديواني، لقيته هنا يتفاعل بهذا الجروب. كمل كمل كمل. هنا لقيته قلت له لا لا على الله الجواد دقايق وجايك. صلخته 1 2 3 صعد وياي هنا مستمرين. طبعا انا مو مال حسب بصمات، انا مو مال حسب بصمات. سمعوا اجي يجيني ب5 بقى شخصه. شو هذا يا قلبي؟ لا مستمرين انا وياكم. علي نايت هم شنقة اجيب 3 يجيني بواحد شادو. 101 و102 يا قلبي. إنه جانب ها واحد. اجيب اجيب 2. مستمرين انا يا قلبي. هاي يصعدون عليه 2. اوف. مستمرين ما أكمل. اوف. طبعا هو يصعدون عليه 2 يبصمون. 2 يبصمون يقول بس 1. سموك يا قلبي. هاي باعوا 2 صاعدين عليه. إيه، مستمرين. هاي تم مرات كاري على علوش ديوان. يعني امر 4 صاعدين واتكسر الرد من الواحد للرابع. هذا في الحدث ولقوه بالنعال. اخذوها موجود ترى هو زالته من زانه من الجروب. ما عليكم المهم.